Si c'est mieux, ça va.
Salut, salam alaikum. كي دايرين صافا؟ الوغ اللي مكونيكتي معايا كاين السلام عليكم ورحمة الله. سي إلياس، الحمد لله. سميرة صافا؟ ديما كتدوخيني بهاد الامان. البورطابل كونيكتا بالبورطابل، راه تما نخدم البيسي كنرجع البيسي سميرة. شو مشكل؟ دونك سلمي لنا على امان. مرحبا. تبارك الله عليك. واش راه صافا سي سمير بخير ترونكيل؟ مساء النور سي إلياس، صافا الحمد لله بارك الله فيك. يبارك فيكم. وي السلام عليكم سي الياس الاخوان صافا سمير صافا؟ بارك الله فيك الله يعطيك الخير. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ ترونكيل؟ انا غبرت عليكم واحد شويه. انا متبع الاحداث ديالك اخويا، كتسولنا على ليكزامان. ياك كنشوف مع اميمه باش تعطيني شي نقله شي حاجه بحال هكا، ساعه والو ما لقيتش. هذاك الشيء اللي بان ليا، هذاك الشيء اللي بان ليا. مزيان سيدي، ياك صافا الامور مزيان ترونكيل؟ بالله كونفيرميو لي واش كتبان لكم هاد السلايد هذا. Est-ce que vous voyez le slide? Oui, c'est Elias. D'accord. Donc, on commence parce qu'il y a certaines personnes qui vont joindre la réunion, d'accord? Ou bien le meeting ou la formation, l'état. Mais l'essentiel a été enregistré. Donc, la séance d'aujourd'hui a dit une séance très importante dans le cadre de l'e-commerce spécialement. Et surtout, parce qu'on a la partie ديال الكول سنتر اللي كنسميوهم بيان سور في لو ديجيتال. بيان سور هو اسم اللي كيتسمى في بزاف ديال البلايص، ولكن حنا كنسميوهم بالبنات ديال الكونفيرماسيون ولا الولاد ديال الكونفيرماسيون. دونك سيتادير الناس اللي كيجيهم دي زابيل من مور ان دوزو لي كوموند، سوا كيديروا لو سويفي مع لي كليون ديالهم ابروبو ديال ان سيرفيس ولا ابروبو ديال ان برودوي. دونك اون ا دو زيليمون تري امبورطون هنايا خاصنا نكونوا كنعرفوهم، هما ان ضربنا تماره وخدمنا على لو برودوي ولا على لو سيرفيس وجبناه، جات لا بارتي ديال لا كونفيرماسيون الا ما كملاتش لو طرافاي فبيان سور ما كيكملش، يعني ما كتكملش لا فونت. دونك كاين بزاف ديال الناس اللي سون فور سون دوي في لو كادر ديال لا كرياسيون ديال لا باج، في لو كادر ديال لا جيستيون ديال فيسبوك ادز، في لو كادر ديال يوتيوب ادز، تيك توك ادز، اي حاجه يعني عندها علاقه بالادفرتايزينغ. ولو كليو ها هو جاي يشري، ولكن لو كليو الا ما وصلش لو برودوي وما عرفتيش تهضر معاه فبيان سور راك ما كتقيسوش يعني كوم يلفو. الوغ في هاد لا سيونس هادي غادي نشوفوا شنو هما لي تكنيك اللي خاصنا ناخذوا بعين الاعتبار لي زابيل ديالنا تيليفونيك كي نو بيرمي تو سامبلومون اننا نكونوا على اوتور، يعني سيرتو مع الناس كيفاش نهضروا معاهم، شنو الميساج اللي خاصنا ندوزو لهم وشنو الرساله اللي خاصنا نعطيوهم. دونك هادو كاملين دي تكنيك كنحتاجوهم بزاف في الاي كوميرس في الديجيتال بصفه عامه، سوا بور فوندر ان برودوي ولا بور فوندر ان سيرفيس. دونك غادي نحاولوا اننا نركزوا سيرتو مع دي فراز اللي غادي نبارطاجيهم معكم،
وهاد لي فراز هادو ثقوا بيا راه كاينين دي بيرسون اللي كيدير كل شيء كيوصل حتى لهاد لا فاز هادي كيتسنى ان لو كليون يشري بوحدو اي سي لو كونترير دونك ما كيقدرش لو كليون يكمل لاشا ديالو فيو كو انت ما تعاملتيش معاه مزيان او لا بيان سور ما عطيتيش لو سيرفيس كوم يلفو داكور دونك في لو بلان ديالنا ديال لو كور فهاد لا سيونس اللي هي سيونس 10 ديال كول سنتر كيكون عندنا دو كاتيجوري مثلا كنقدروا اننا ناوتسورسيو لا بارتي ديال الاي كوميرس ديالنا لي جون ديال لو سونتر دابيل مثلا كنقولوا لهم غادي يجيوكم دي زابيل فيهم ها لو برودوي اللي كنبيعوه ها لارتيكل اللي كنبيعوه ها لاسيوس اللي كنبيعو فيه الله يخليكم فوزالي زعما recevoir دي زابيل من عند الناس باش دوزو دي كوموند سينو راه الناس غادي يكونوا دي ريكلاماسيون راه ils vont vous appeler وهنا كنقدروا نديروا بحال شكل ديال واحد البارتناريا مع سونتر دابيل اللي هو بسيط داكور سينو لا بوسيبيليتي اللي كنقول لاي واحد يلاه بادي هو انه كيقدر يشوف ولد ولا يشوف بنت ديال لا كونفيرماسيون دونك فهنا هاد البنت ديال لا كونفيرماسيون غادي تكون حتى هو لو ريسبونسابل ديال لو ريكروتمون ديالها فهي الا ما كانتش على هوتور ثقوا بيا ثقوا بيا غادي تهرس ليك هذيك لا كوموند كامله اللي جات من ا حتى زد دونك حنا كيفاش غادي نشوفوا وكيفاش نكونوا حنايا على هوتور دونك غادي نحاولوا نكونوا في هاد لا سيونس ماشي بريف بالعكس غادي تكون دو بارتي اون بارتي ديال كول سنتر و اون بيتيت بارتي فيها اون كلاريفيكاسيون بارابور ليكزامان aussi les questions et par rapport à notre dernière séance اللي غادي تكون la prochaine inchallah la prochaine semaine donc خصوصا فيما يخص la formation ديالنا en digital parfait donc le plan ديالنا comme de suite اولا غادي نشوفوا علاش لو بروسبي او الشخص يعني pourquoi le prospect n'achète pas même s'il déjà commandé le produit sur votre site web غادي نشوفوا هذه المساله هذه مهمه بزاف شنو كتعني يعني بغينا نشوفوا علاش بالضبط ان الشخص اللي كيكون بعض المرات شرا من عندك وما كيقدرش انه يشري من عندك دوزيام فوا كاينين دي غيزون من مور هادشي هذا كامل الحاجه الثانيه غادي نشوفوا شنو هما الحوايج اللي خاصنا نقولوا للناس في لابيل ديالنا يعني بوندون في لابيل ديالنا en cours de la communication. مثلا je suis en train de parler avec Samira ou Bouchra ou Samir et voilà شنو خاصني ندوز ليه في الميساج ديالو ماشي غير نهضر معاه باش نقول ليه فوالا راه vous avez commandé واحد البرودوي لا كاين دي زيليمون مهمين بزاف وهنا on doit appliquer la règle ديال les 4 secondes هاد la règle ديال les 4 secondes مهمة جدا je veux dire مهمة جدا فينالمون غادي نبارطاجي معكم لو سكريبت اللي كنخدموا به حنايا يعني بلو كادر ديال الاي كوميرس اللي خدموا به بزاف ديال الناس في الاي كوميرس بيان سور بصفه عامه دونك سوا بور فورمي دي جون سوا بور يعني يخدموا به هو كراسو يعني كابيل كيجي ان ابيل دونك غادي نحاولوا نشوفوا بارتي بارتي اول حاجه الاخوان اي تري امبورطون الاخوات دونك سي لا كومونيكاسيون La communication est la clé la plus importante en business. Donc, كيفاش la communication كتكون مع le team, مع l'équipe, مع الناس اللي مدايرين لك la pub. Donc, انت ديجا عندك une formation de A à Z. Vous connaissez كاع الحوايج ولكن vous n'aurez pas la possibilité باش انك دير كل شيء. Donc, tout simplement, il y a une communication اللي خاصها تكون déjà établie le système ديالك اللي عنده ان بروبليم في لا كومونيكاسيون ما كيعرفش يهضر مع الناس ولا كيتخنق بهذا المصطلح مع لي كوليك دو ترافاي ديالو فكاينين دي كور اللي كيكونوا غراتوي سور يوتيوب ديال لو ديفلوبمون بيرسونيل كيفاش انك تقدر تكون كتكومونيكي اي هنا بيان سور لا كومونيكاسيون فيها يعني ربما فيها مراتب المرتبه الاولى هي او نيفو ديال لونتربريز المرتبه الثانيه او نيفو اكسترن فاو نيفو دونتربريز ربما الناس انهم كيتفهموا كومون فو زعما رياجير مع لي كوليك ديالك باسكو كيقول لك هذاك السيد هو راه ما فيش الهضره بزاف هذاك السيده شوف ما عندهاش ما الهضره بزاف دونك راه مزيان ولكن داك السيد عرفتي راه فريمون نهار كامل هو كيضحك دونك هنا سور هاد لا باز هادي vous pouvez
avoir une idée à la personne pour que vous puissiez communiquer مع هاد la personne هذه يعني بالطريقه اللي هي احترافيه لان الهدف كيكون موحد هنا au niveau interne ولكن au niveau externe مشكله حمادي شنو كتعني au niveau externe انت رجعتي كتهضر مع ان كليون اللي دوز عندك لا كوموند اون لين ولا خدا لو سيرفيس ديالك اون لين ولا تعامل معك اون لين اولا ما كيشوفكش في وجهك ثانيا ما كيعرفكش ثالثا الا كان صوتك خايب في حالي راه مشكله صافي الا كان الصوت ماشي حنين في التليفون وداك الشيء راه مشكله دونك حنا كيفاش غادي نسقوا هاد الثلاثه هادو باش الصوت ديالنا يولي زوين والميساج يكون زوين كذلك الرساله تكون زوينه لان لو بو برينسيبال هو ان فالسيد يجي ياخذ لا كوموند ماشي يديها له ليفغور باسكو كاين ان بروبليم كبير كذلك ما بين لا كومونيكاسيون انترن بينك انت مول السيت مع لي ليفرور ديالك اللي كيمشيو يليفريو وكتلقاه قدام بزاف ديال الشركات دونك الا ما كانش كومونيكاسيون سوليد وما عرفوش شنو كيدير وما كومونيكيتيش مزيان فكون متاكد ان الكومونيكاسيون غادي تطيح غادي تطيح بزاف غادي تطيح هنا لي ريزولطا غادي يطيحوا ما غاديش تبقى كوم الفو سي بون دونك ركزوا على لا كومونيكاسيون اللي عنده ضعف في هذا لو كوتي هذا ياخذها بعين الاعتبار راه سيرتو لا كومونيكاسيون نون فيربال pourquoi le prospect n'achète pas même s'il s'agit déjà commander le produit sur votre site web donc علاش بالضبط حنا هنا كنلقاو درنا كل شيء هو مازال السيد ما كيشريش او لا ما مقتنعش اسكو vous savez pourquoi حيت في لو مومون اللي انت درتي لا بوبليسيتي جبتيه وجا وجلس هذاك الشيء كامل زوين ولكن كل مومون اللي هضرتي انت او انت ريبتي الحفله لو مومون اللي انت هضرتي معاه في التليفون حيت فاش كتجيك اون كوموند كطيح لك لا كوموند في السي او دي شوبي ولا في يوكان ولا في شوبيفاي فسوا كتليفري ليه ديريكتومون هذه كتكون في الانترناسيونال كتسيفط لو برودوي لان كتكون لا كونفيرماسيون غير باغ ايميل كيجي على الايميل فوالا اون ا بيان روسي فوتر دوموند ولا فوتر كوموند تيل دي لو برودوي كيكونوا دي زابليكاسيون اللي كيخدموا اوتوماتيك او نيفو ديال شوبيفاي هذا من جهه اي من الجهه الثانيه كاين حنا في المغرب اون دوا ابلي لي كليون سيرتو في لو اي كوميرس دونك خصنا نعيطوا لهم وخاصنا نهضروا معاهم بور to build شنو كتسمى يعني هاو كان شنو هي build كتبني pour construire واحد لا غولاسيون فهمتي ولا pour établir ماشي construire pour établir واحد لا غولاسيون دو كونفيونس يعني كتوطد العلاقه ديالك مع الزبون اترافير لابيل ديالك et sinon راه غادي يقطع معاك غادي يقول لك غير وي غادي بلوكي النمر على الليفرور ما غاديش يجاوب اي هاد لا بارتي هادي خاصكم نتوما تكونوا ديجا يعني دي كونيسور علاش باسكو سا سبو ماشي نتوما اللي غادي ديروا هاد الشيء هذا ولكن لو مومون اللي تسمعوا ان ابيل علاش بعض المره كنسمعوا اتصالات المغرب ولا انوي كيقول لك سا سبو كو سيت ابيل اي اونغيستري علاش enregistrer راه ماشي غير على الصداع شنو قلتي ليه شنو قال لك نو بوغ اميليوري كيقول لك لا كاليتي دو كومونيكاسيون دونك كيشدوا داكشي كيعاودوا يسمعوه بعض المرات كياخذوا دي زيشانتيون مثلا الا كان عندك دي بروبليم في لا كومونيكاسيون كيرجعوا لي زابيل ديالك سينو كياخذوا داكشي كيعاودوا كيعجنوه باش ياخذوا باش يخرجوا منه واحد لوب ديال لو طرافاي كي va permettre لهذاك لا بيرسون اللي كيبيع داك لو سيرفيس يزيد اميليوري من السيرفيس ديالو باش يزيد يجينيري بزاف ديال لي فونت دائما الهدف كيبقى دائما موحد داكوغ دونك الي توجور زعما اونيك دونك هنا لا ريزون بور لاكيل ان هاد لي كليون هادو كيكون الشك بينك وبينهم هو انك باسكو هما مازال ما داروش الثقه فيك مازال ما تاقوش فيك فاش كيتيقوا فيك الناس فكون متاكد اي حاجه كتقولها لهم كياخذوها من عندك في المومون اللي انت مازال ما تاقوش فيك باسكو هما يلاه كومونداو لو برودوي ولا لو سيرفيس اللي كتبيع اون لين فبيان سور مازال ما كريتيش لا كونفيونس اي هنا بور كريي لا كونفيونس وهنا جو بارطاج افيك فو ان اليمون مهم بزاف
فاش كديروا ان برودوي ولا ان سيرفيس حاول ان ليكيب ديالك تعلمهم فن العطاء. علمهم فن العطاء. شنو كتعني؟ يعني ما تبقاش تفكر دائما جوست لا فونت لا فونت، نو با دي تو، باسكو لا فونت كتجي من بعد، ولكن علمهم انهم كيفاش يبارطاجيو المعلومه، كيفاش ينصحوا لو كليون. باسكو لو كليون راه ميتي توجور انت في البلاصه ديالو، راه ما هو كيهضر معاك كيشري، حتى انت غدارك غادي تمشي تشري، وراه كيغيزوني لو ميم ريزونمون ديالك. دونك فو دوفي فار اتونسيون انكم دائما تقولوا لا بون انفورماسيون aussi orienter au NAS vers le bon choix. Parce que si vous n'orientez pas les gens vers le bon choix, tout simplement, vous risquez de perdre la confiance entre vous et les clients. فبسيطة حنا هاد لا كونفيونس بغيناها كتقريه، وهي اللي كتخلي لو كليون فاش كتقول ليه راه جايك لو برودوي غادي يوصلك في هاد الوقيته، هي هاد الوقيته، ولو كليون كيتفهم وكيبقى يسعيد احسن من انك ما بنيتيش معاه الثقه. وهنا اش غادي نقول لك، هنا الا طاحت لا كونفيونس طاح لو سيت، ندير بحال شي سيرفور ولا شي ايبرجمون ياك السي سمير. دونك شي ايبرجمون ولا طاح لو سيت راه طاح كلشي. سي بون. وتكون اوفر. اكزاكتومون. دونك هنا اون دوا فير لا كونفيونس هنايا ونتكونيكطاو مع لونتربريز. كيفاش؟ يعني حنا اوني صحاب لونتربريز، سوا نتكونيكطاو مع، يعني باش تقولوا نتكونيكطاو يعني نعملوا نعرفوا لو سيستيم كيفاش غادي، نفهموا لا لوجيستيك كيفاش غاديه، نفهموا لا بارتي ديال، نقدر نقول لكم نفهموا لا بارتي ديال جونغ la livraison, نفهموا لا بارتي ديال لا بوبليسيتي، نفهموا لا بارتي ديال لا كونطابيليتي، بور كو اننا نبنيو واحد لا كونفيونس مع هاد الناس هادو كاملين. دونك لو بروسبي دو فير كونفيونس على كومباني حتى هو، كيف ما انت انك كتبني العلاقه وسط الشركه، فحتى هو ما تنساش، لان هو اللي مخليك انك تخدم، هو اللي مخليك انك تاخذ داك لو صالير، هو اللي مخليك انك. دونك خاصنا نتكونسونطراو عليه هو اكثر ما نتكونسونطراو على حوايج اخرين، soit au niveau de le produit ou au niveau de le service. Bien. Donc, ce que vous devrez faire pendant l'appel. أولاً, les appels téléphoniques من النصائح اللي كنعطيك حاولوا أنكم تقيدوا هذه المعلومات، هو أن ربي خلق لنا الأذنين، يعني جوج العضلات مقابل الفم اللي هو عضلة واحدة. دونك شكون اللي كيربح؟ واش كيربح رقم جوج ولا كيربح رقم واحد؟ بيان سور رقم جوج، لان عندنا جوج العضلات اللي هما الاذنين. بمعنى اخر اون دوا يعني ايكوتي لي كليون، خصك تسمع له مزيان، ما تزربش ما تزربش ما تزربش وما ديرش في هذاك اوكي واخا سيدي شوف انا عرفتك، هو كيهضر وانت كتقول ليه شوف انا عرفتك فين بغيتي توصل، غير اسمعني غير، راه هذه نو، لا ثم لا ثم لا، راك كتهرس الكليون ديالك، راه هو جاي غير من ان سيت ويب، كيف ما جا دخل عندك السيت غادي يمشي عند شخص اخر اللي غادي يسمع ليه. اسمع ليه، خذ لي دوني من عنده، اناليزي لي دوني في الدماغ ديالك، وعاد بقى كتجاوب معاه. جو ريبيت، نسمع ليه، ناناليزي الهضره ديالو، ونقدر نبقى نضربو انا بالسلاح ديالو. الا كنت تبارك الله الرانس عامر بزاف، تخيل معايا دابا مثلا انت في ديجيتال، دابا ساليتي لا فورماسيون، وجا واحد سولك قال لك عافاك راه بغيت نعرف كيفاش كتدير كتلونسي، يلاه قال كيفاش كتلونسي، قلت لي شوف بلاتي شوف واش كتهضر على الديجيتال، انا عارف واش بغيتي تقول، بغيتي تقول لي تلونسي الفيسبوك ادز، لا ما بغيتش نهضر على الفيسبوك ادز، بغيتي تلونسي اليوتيوب، لا انا ما هضرش كان على اليوتيوب، بغيتي تلونسي تيك توك ادز، لا راه ما كنهضرش كان على تيك توك ادز. دونك شنو بغيتي تلونسي؟ هاد السؤال اللي حتى الاخير كان لك اخويا تسكت في الاول وتسمع شنو باغي يلونسي داك السيد. سي بون. دونك هذه كطرى لينا حنا بعض المرات، كتلقى هو كوموند ان برودوي مثلا، واحد السنطه مثلا ديال الظهر كنا كنبيعوها، الظهر كيبقى يتقوس بحال هكا، فاش كتلبسها الظهر كيرجع كيتقاد مزيان. سي بون كيتقاد. هذيك السنطه ديال الظهر كيكونوا فيها دي كيس، واش نحزمها واش نديرها
لدرجه اننا عارف لي كيسيون كاملين اللي كيجيو، ولكن لو كليون راه فينا ما نقول ليه شوف فلان نعم شوف بلا ما نصبر عليا راسي تسمع مزيان شنو غادي دير هذه دونك راه سي فغي غادي تعطيه لي ريبونس مزيانين ديال داكشي اللي هو كيقلب عليه. ولكن لو ديجيتال ما بغاش هكا، بغاك انك تكون كتسمع ليه باش تقدر انك تاخذ من عنده معلومات، وبهذه المعلومات غادي يقول لك هذا السيد هذا il est en train de créer une relation de confiance معاه. فبيان سور هاد الناس معقولين. علاش؟ باسكو هو كيبقى يفكر كيقول دابا هاد السيد قال لي غادي يجيب لكم غدا لو برودوي بعد غدا، وشوف عامل الهضره ديالو هو كيدخل ويخرج في الهضره، باك تو سامبلومون ما يبقاش مسوق. يقدر ان الفلوس اللي في جيبو مثلا عنده واحد 300 درهم كان غادي يشري بهذاك البرودوي ديالو، الا بنيتي لي انت غير انت ماشي ساليه يمشي يخسرها ويقول شوف تنطيح على شي واحد اللي مشى فيه مزيان. ولكن الا كنتي بروفيسيونال وكتهضر هكا كيقول لا السيد عيط لي يهضر معايا راه دونك درت معاه خاصني نمشي ناخذ البرودوي. وحنا الهدف ديالنا هو نوصلوا لهذا النيفو، هو ان لو كليون يرجع يعني يطيع الشخص كيطيعك مزيان في لي كوموند ديالو. سي بون مزيان اورايت اوكي الان سي كلير. دونك هنا عندنا واحد لو تكست بسيط كنقولوا لوغسكو فوز ستابليسي ايميدياتمون سي تخوا شوز اللي هضرنا عليهم، لا كومونيكاسيون لا كونفيونس وكذلك ليكوت. لا كومونيكاسيون والكونفيونس وليكوت. لا كومونيكاسيون confiance, écoute. Je répète, question d'examen, communication, Z, l'écoute et la La confiance. confiance. Exactement, la confiance. Donc, lorsque vous établissez immédiatement ces trois choses, ils se transforment en un effet simple dans l'esprit de prospect. يعني هاد ثلاثه الحويجات كيركبوا واحد المعادله في الدماغ ديال داك الزبون اللي كيشري من عندك، à savoir que vous êtes une personne qui vaut la peine d'être écoutée. Donc هو كيبقى يحترمك في خلال الهضره ديالك وكيبقى يسمع ليك باسكو انت ديجا سمعتي ليه، ماشي هو كيغوت وانت كتغوت. دونك il est logique pour eux de prendre le temps يعني lors de la journée bien rempli. شنو كتعني هذه المساله هذه؟ راه حتى فاش كان مثلا كيجيونا دي كوموند وكنعيطوا للناس ماشي غادي نعيطوا لهم في 7 الصباح 6 الصباح، راه كتعيط ليه على جوج الحوايج. اما 6 الصباح كتعيط ليه كتقول ليه نوض تصلي الفجر، اما كتعيط ليه تقول ليه البركه في راسك راه شي واحد من لا فامي. الناس ما كنعيطوش 6 الصباح ما كنعيطوش. دونك كاينين دي زوغير à respecter surtout pendant la journée. الميور اوغير اللي كاين احسن توقيت اللي حنا كنخدموا به مزيان هو ما بين 10:30 حتى ل1 ديال الصباح. هذا هو التوقيت اللي تقدر تتصل به بالزبناء. وهذا سي بور سا اللي جيتي تلاحظ ان في الوقت ديال لي زادمينستراسيون فو تروفي كو ان الادارات كلهم كتلقاهم مشغولين في هذه الوقيته هذه، يعني خدامين بهذا المصطلح. ماشي الوقت اللي غادي يمشي يتغدى، ماشي الوقت اللي خدام. دونك في العشيه كذلك دائما من مور 3 ل 5 كتكون مزيانه. هو هذا لوغير هذا اي سا ديبون توجور لا سيبل ديال الناس اللي كتبيع لهم. الا كنتي مثلا هاد الناس هادو عارفهم الناس اللي عاديين اكسيتيرا راه هذا هو الجاد. كنتي كتشوف انك انت كتبيع ان برودوي غالي، مثلا كتبيع مكانه ديال 1200 3000 درهم. المكانه هذيك 3000 درهم راه كيشريهاش من عند اي واحد، كيشريها من عندك ان كليون اللي النيفو ديالو طالع، وهذاك لا بيرسون مهما النيفو ديالو طالع راه بوندو لا جورني كيكون ما كيحكش راسو. دونك فوزالي perdre du temps الى بغيتي تتبعوا ولا شي حاجه بحال هكا. داكور donc et d'autres termes il est logique pour prendre la journée bien remplie car quelqu'un qui est aussi pointu que vous et l'enthousiaste que vous et qui atteint votre niveau d'expertise. Donc هاد لي زيليمون هادو مزيان انك انت كتهضر معاه وكتاخذ دي نوت. الحاجه الثانيه ما تضيعش الوقت للبروسبي بزاف، حاول تكون بوانتي كتهضر معاه الو دل انا اش معيط لك باش تعرف واش غيكمل معك الحوار ولا لا، باسكو سينو كتضيع راسك الوقت وكتضيع عليه هو. دونك حاول انك تكون كتصل به وعلى حسب هذاك لو برودوي اللي كتعيط ليه عليه انت ديجا شايفو عارف شنو البروبليم اللي كيقدر يحل. دونك حنا ديجا عندنا دي سوليوشن بور
زعما ريزودر هاد لي بروبليم هادو سي بون. اها وهنا خاص يكون واحد الناس سالت هنايا بوغ في لون تيرم. دونك يعني يكون ان كليون تفكر فيه انه يبقى يمشي ويرجع لعندك، يمشي ويرجع لعندك، ويمشي ويرجع لعندك. وهادو هما لي زيليمون اللي كيخليو ان كل واحد يبقى يشتري مع الثاني، كيمشي ويجي ويمشي ويجي ويمشي ويجي. دونك الا خديتو الا بقات لك كريتير دوبوي لو كومونسمون غادي مزيانين. علاش؟ باسكو شاك فوا كتهضر مع ان كليون فخاص يكون عندك هاد الباكاج هذا وتكون عارف شنو اللي عليك ما عليك وما عليك. D'accord. La règle ديال 4 secondes. Pardon. Pardon. تحيد البارطاج ياك. وي راه تحيد. وي سي إلياس تحيد. صافي. Alors, la règle ديال 4 secondes. مزيان دابا؟ سي بون بارفي. La règle ديال 4 secondes. شكون اللي عارف la règle ديال 4 secondes؟ شكون؟ سي عبد الاله، سي سمير، بشرى، سميرة، امال، رامي. لا انا ما عرفاش. سي سمير. نو نو نو. لا ما كاينش شي فكره سي الياس والو. داكور. كتعرفوا داك المثال اللي كيقول لك عرفتي ما شفتو حكمت عليه. كنقولوا هذا المثال هذا كنديروا داك كتكون كتسمع شي صاحبك كتقول ليه عرفتي راه النهار الاول فاش شفتو والله ما ارتحيت بداك السيد. فعلا كاين هذا كاين. هذيك الشوفه الاولى، الشوفه الاولى كتقدر تحكمها باش بالعينين، بالصوت، بالشوفه ديالك. هادو كانوا دي زيليمون كتقدر تحكم بهم الشوفه ديالك الاولى. دونك لي 4 سكوند الاولين هي لامبرسيون على لو كليون، وهذوك لي 4 سكوند هي لامبرسيون عليك انت كشخص شكون. دونك الا كان قال لك الواحد لا ما تحكمش على الانسان من الدقه الاولى، نو، من 4 ثواني كتقدر تبقى تحكم عليه، من 4 ثواني يعني بالشوفه بعينيك بلو جيست بكيفاش شنو دار. دونك هادشي هذا ديال لي 4 سكوند خاصنا ترونسفير يعني نحولوه ترانسفورميوه من لا فوا فوكال، يعني من ترانسفورميوه من ليماج لفوا فوكال. دونك شنو كتعني؟ يعني لي 4 سكوند كنشوف انا عبد الاله مع كنهضر معاه، اولا الهيبه، ثقه في النفس، الابتسام. الهيبه، ثقه في النفس، الابتسام. واخا يكون كيسب فيك وانا كنت كتبتسم، غير في هذيك 4 سكوند كيفاش قلتي السلام عليكم راه مشات 4 سكوند، ولا قلتي بونجور، ولا خشيتي يدك في جيبك. دونك 4 ثواني الاولى مع الانسان كيهز عينو، تما انت كيفاش كتعامل بالحركات ديالك بالميميك ديالك بالهضره ديالك بزاف د الحوايج. دونك حتى في ان ابل تليفونيك، ان ابل تليفونيك فخاصنا ضروري ثم ضروري نكونوا واعرين في 4 سكوند. وهنا غادي نبارطاجي معكم واحد السكريبت ديال لي 4 سكوند، شنو كيفاش كتزرب على الكليون حتى كيقول لك انت راك تجي بروفيسيونيل بقا تكون خدام غير بوحدك. علاش؟ حيت لي 4 سكوند اللي كانوا عندك هاد لي تكنيك هادو فراك مشيتي مزيان. دونك في لا فوا غادي نديرو حتى واحد البراتيك زوين على حساب لا فوا كيفاش غادي تسجل بالصوت ديالك، كيفاش غادي تهضر مع الناس. سي بون. الوغ غناخدو واحد 5 مينوت ديال لا بوز. ركزوا لي على هاد لي زيليمون اللي عطيتكم باش من ورا هاد لابارتي هادي غادي ناخدو غير كيفاش نهضروا على 4 سكوند، شنو هما الجمل اللي كنقولوا فيهم باش الناس ما كيحكموش علينا من النهار الاول كيقول لك هاد الناس هادو في شكل. سي بون. دونك ناخدو 5 مينوت على ما ترتاحوا شويه ونكملوا ديك الساعه الحصه. تبارك الله عليك.
سالي شي غامي صافي رجعتو دونك شكون كونفيرمي لي ان كلشي مزيان كلشي كيبان ليه وي انا كيبان ليكرون سيلي. بارفي دونك لي 4 سكوند لا استراتيجي دي 4 سكوند هي بازي على كيفاش كتهضر شنو الميساج اللي كتخرج لا فوا الطريقه اللي كتخرجها بها وبيان سور هادشي هذا كي لا بيرسون كيسمعك اما يسمعك يزيد يتكونسونطرا معاك اما يسمعك يقول السيد هذا اش كتخربق عليا وشنو كيخربق عليا اما يقدر يقطع لك التليفون دونك في لي 4 سكوند خاصنا نكونوا ذكيين كاينين هاد الحويجات خاصنا نكارديوهم ديما بيان سور هنايا كيل كو سوا لا بيرسون سوا او تليفون ولا بيان سور في لايف ف بوغ دونك باش نقدروا اننا ما عرفتش المهم الميكرو مفتوح جو بونس دونك تو سامبلومون عندنا كيل كو سوا لا بيرسون او تليفون ولا يعني كانت الرونكونتر اللي هي ديريكت فخاص هاد ثلاثه الصفات يكونوا مهمين عنده شنو هما هو انه يكون انتيليجون ولا انتيليجونت يعني ذكي فاش في لي نوت فاش كيجيوه المعلومات في لي نوت كيقول هذا اذا السيد فايت مكوموندي واحد لو برودوي هاد السيده ديجا واخده هاد لو برودوي مهما قالت لي هاد الفكره هادي دونك راه عندها ديجا ديراي على هاد لو كوتي هذا الوغ مزيان اننا نكونوا ذكيين خصوصا في لا كونفرساسيون ومن مور 4 سكوند من مور ما ايطابينا لي 4 سكوند هي لا فاصون كيفاش كنهضروا هنا غادي ندير واحد السيمولاسيون غادي تدخل لايف لونتوزيازم يعني مهم بزاف الا ما بينتيش في راسك انك مقتنع بداك الشيء اللي كتقول فيه وانك دارس داك الشيء اللي كتهضر عليه اولا شاد ان برودوي كتقول ليه بلاتي نشوف لك ولا هو كيعطيك معلومه انت مثلا كتهضر في البوطي وعيطتي له ولقيتيه هو خدام في البوطي ويعطيك شي معلومات ولا داك الشيء بدا يزعزعك من بلاصتك فبيان سي خصك تكون انت هنا كتعرف بالضبط كيفاش توصل الرساله دونك شنو هما الحويجات اللي خاصك دير والحماس ديالك كيبان في التليفون بونجور سيدي صافا المهم الحماس كيبان غادي نشوف واحد السيمولاسيون مهمه بزاف وتبان اكسبير في لو دومين ديالك شنو كتعني انت سيدي كتبيع اون فورماسيون ديال التجميل وسير قرا على التجميل مزيان او بيان لا بيرسون اللي غادي تكلف لك بالتليفون فخاصها تكون كتميتريزي مزيان كاع لي بارتي ديال التجميل مثلا حنا عندنا جونغ لي بارتي ديال لي فورماسيون خاص لي بيرسون يكونوا كيميتريزيو باسكو علاش سا سبو انك طيح في ناس مع الدومين غادي فون تو بوزي دي كيسيون الوغ فو دوفي ريبوندر على لي كيسيون نفس الشيء لي كليون اي كليون واخد الصمته يقدر هو يقول لك هذاك البزين ديالها واش حديد ولا نحاس غادي تقول ليه حديد واخا واش نتوما اللي كتصايبوه لا غادي تبقى تدخل وكتخرج في الهضره دونك هنا خاص تعرف داك الصمته اللي كتبيع باش مصايبه منين جايه المعلومات ديالها كاملين باش داك لا بيرسون اللي معاك كتقول لها سيدي احتاجيتي اي شي معلومه فاش يجيك لو برودوي الا عاودتي احتاجيتي اي معلومه عاود اتصل بيا علاش كتقول لي فاش يجيك لو برودوي هنا كتخيطابلي اون غولاسيون دو كونفيونس معاه بحال اللي كتدخلو في الوهم انه راه شرا لو برودوي ماشي مساله ديال اسكو فوزيت انتريسي عرفتي هذاك لو مو ديال اسكو فوزيت انتريسي بيرسونالمون كانوا معنا بنات كنا كنسمعوا لي زابيل ديالهم كيفاش كيهضروا فاش كنسمعوا كيقولوا فوزيت انتريسي كنعرفوا ان داكور لا اون بوز با هاد لا كيسيون فيرمي حيت لا كيسيون فيرمي كتعطيك اون ريبونس فيرمي يقدر يقول لك نو ما غاديش تعرف النو سي بون كاين بليزيور فاصون زعما باش نبوزيو حنايا لا كيسيون باش نعرفوا لا بيرسون واش ياخذ من عندنا لو برودوي ولا لو سيرفيس احسن من انه يمشي يديه لو ليفرور ويرجع ان روتور يعني ان روتور ديال ليفريزون ما عجبوش البرودوي الناس او السيد اللي مابغاش يبقى يجاوب ولا مابغاش يهضر ولا اكسيتيرا مزيان داكور باغ هنا عندنا بيان سور ان سكريبت اللي غادي نبارطاجيه معكم وهو الخلاصه ديال هذا الكور هذا كامل هذا لو سكريبت هذا تري امبورطون خدموا به بزاف ديال الناس ومازال حاليا كنخدموا به فهو اللي كيسهل عليك الطريق كيسهل عليك الحياه هو اللي خاصو يتميتريزا دو بريفيرونس اي واحد بغى يخدم في الانترنت اونلاين كي امبريمي هذا لو سكريبت
كيحطو اكوتي وكيمشي انه يطبق داك الشيء اللي كيتقال فيه دو ا زد. علاش؟ باسكو به باش كنبيعو، باش كنكونفيرميو، باش كديرو بيان سور لو سويفي. هنا غادي نديرو واحد السيميلاسيون داكوغ ديال مثلا نختاروا كل واحد. عندنا هنا مثلا الجمله الاولى الثانيه الثالثه حد هنا. دونك غادي نمشيو ندير واحد السيميلاسيون ديالنا كاملين وغادي نشوفوا كل واحد كيفاش غادي يتعامل معاها. سي بون. دونك باردون غادي نشوفوا كل واحد بيان سور كيفاش غادي يتعامل معنا مع السكريبت. عندك ان سيت ويب خدام اونلاين، عندك ان سيت ويب خدام اونلاين، جا الكليون شرا من عندك، عمر لك لا دوموند، هزيتي التليفون عيطتي ليه، سوا باش تكونفيرمي معاه سوا باش تقول ليه راه لو ليفرور جاي. كاين هنا الحالات ديال فاش كيقول لك وي والحالات اللي كيقول لك نو. دونك الحاجه اللي كيقول لك وي هي الو السلام عليكم مزيان داكوغ وكنكملوا. ندير واحد السيميلاسيون. عندنا حنا شحال من فراز هنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. المهم كل واحد ياخذ 3. نبداو مثلا بكل واحد داكوغ وغادي نمشيو نشوفوا وميما اختارين لينا واحد. شنو نختار؟ اسمح لي ما سمعتكش. دونك كان اختاري لنا قطع الصوت عندي ما كنتش كنسمع. من لي بيرسون اللي حاضرين. وي بيان سور. سمير. شكون؟ سمير. ماشي سمير. سمير. مرحبا سي بك لاله سمير. اميمه. اخترتي احسن صوت، هذا الشيء اللي متاكد منه انا. تفضل سي سمير. وي سي الياس. دونك حتى لا تروازيام فراس. وي حتى لا تخوازيام فراز. انت عندك ان تليفون، تروازيام عندك ان سيت، جاتك اون كوموند، السيد كوموند الكوموند كتعيط ليه باش تكونفيرمي. كيفاش غادي تهضر معاه؟ دونك نبداو من الاول. الكليون اللي هو نعم. الكليون اي سميه. اي سميه، واخا السميه سميتو احمد. لنا سكريبت سي الياس. نعم. وي سي الياس مشى سكريبت. كيبان لكم السكريبت؟ سي بون. دونك وي داكور. وي كيبان. سي بون. انا هو احمد، يلا رجع. انا هو احمد والسي سمير هي باش يقول لي راه هذيك الطوندوز اللي شريتي من عندنا راه كاينه، راه غادي نليفريوها ليك. واخا هضر معايا السي سمير بازي. السلام عليكم سي الياس. انت وعليكم عند جديد ديالك خاصني نكمل ديالك ما يكونش بلوكاج. اها. دونك السلام عليكم سي الياس، لاباس عليك؟ بخير. مرحبا، معك سمير من سيت كونوز. دونك دوزتي معنا واحد لا كوموند اللي هي طوندوز، كيف ما شفتي راه الثمن ديالها هي 200 درهم وتوصل بالمجان. واش ديجا شريتي في الانترنت؟ سي بون سي الياس. مزيان مزيان برافو. شنو بان لكم في السي سمير هنا؟ شنو الحوايج اللي ناقصين؟ منين وصل واش ديجا شريتي في الانترنت بحال اللي زرب فيها دغيا اللي يزرب فيها البيعه زيد التوصيل بالمجان يخلي واحد النقطه ويدوز. واش سبق لك شريتي في الانترنت؟ زيد زيد
دونك كنت كنقرا زريبه، ما خديتش الوقت، ما خديتش دوك لي زاكسيون، ما ابويتش على لي مود فورس، هادشي كامل ما كانش. زين مزيان. الملاحظه غير باش اميليوريني وناميليوريك، يعني غير باش نستافد مني وانا نستافد منك. اعتذري لك. عبد الله خدمتي غادي تكملي لنا 3 الجمل يلاه باز. داكوغ. واش ديجا شريتي في الانترنت؟ فوالا سي اوكي. نورمالمون غادي يكون هو الجواب ديالو. لا بلا ما تقولي لي اوكي كملي حنا كنسمعوك، ما بقيتش تحكي اوكي باش دونك واش عمرك لقيتي شي مشكل؟ ما لقيتي شي مشكل. لا لا مرحبا. ولكن إلا قال لما قلت مشكل، دونك مرحبا سيدي. الاسم ديالك كذا كذا، كتسكن في مدينة. إلا كان العنوان هو هذاك، ما كانش كتقول لي هنا بلاصة في المدينة. لا كوموند ديالك غادي توصل لك من هنا يومين. داكور. ولا قال لك لا كوثر؟ اوكي دونك نشوفوا بشرى. بشرى وي سي إلياس. نعم وي. إلا جاوبك السيد قال لك لا نكمل وقيلا شتيت وي كملي الصوت. ما وصلاتوش لا كوموند. لا حنا دابا في السكريبت ان السيد ما كيشريش من الانترنت. داكور. ديجا قالك هو ما تيشريش اصلا من الانترنت. انا ما نقولكش يشري في الانترنت. ندير معاه لا كملي لي السكريبت. حنا دابا السكريبت ديجا عندك مكتوب، انت غير قراي الطريقه كيفاش غادي تقراي. هي من مرحبا سيدي. داكور نكمل من مرحبا سيدي. مرحبا سيدي نديرو حمد كي كنتي قلتي لنا سي إلياس. مرحبا سي حمد. دونك كتسكن في نفس المدينه مراكش ياك؟ الا كان العنوان صافي ما كانش كتقول ليه اين بلاصه في المدينه. دونك لا كوموند ديالك هو ديجا قال خربقتها وقيله في هذه سي إلياس. هو ديجا اصلا ما تياخذش غادي نقول له دونك صافي مرحبا. ماشي مشكل زيدي فازي. نهار كادو نهار كادو. فازي هو اصلا قال لي ما كاينش دوكا ما غاش نكمل. غادي ندير معاه شي سوليسيون واحده اخرى. هي لا سوليسيون في مدار. ما بغيناكش تعطينا لا سوليسيون، غادي نشوفوا السي عبد الاله. كملي لنا السكريبت السي عبد الاله. مرحبا. مرحبا سي احمد، كتكون في مدينه مراكش. الا كان العنوان هو هذا مزيان، الا ما كانش هو عطينا العنوان اللي غتكون فيه او البلاصه اللي في المدينه. لا كوموند ديالك ان شاء الله غادا توصل من هنا اليومين حسب شركه التوصيل. شوف انت النهار اللي غيكون لك مزيان نقدروا حنا نضبطوه مع شركه التوصيل ويكون عندك ان شاء الله في نفس النهار. واش هكا مزيان ولا لا؟ والوقت الا حددتي لنا الوقت يكون احسن باش حتى انت ما نديرونجيوكش على العمل ديالك والخدمه ديالك، باش يوصلك الكوموند في ميم جور في الوقت اللي تبغي انت. سي بون نزيد نكمل السي إلياس. صافي حد هنا مزيان مزيان. دونك شكون اللي مازالين هنا؟ داكور الزوج غادي نشوفوا لونغيستخمون. اولا برافو عليكم كاملين. لاحظتوا ان السبيتش الاخير كانت الانسان كيقدر يرتاح ليه ديال السي عبد الاله. لاحظتوا ولا ما لاحظتوش؟ وي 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 صحيحه. نكونوا كلار. لاحظتوها ولا ما لاحظتوهاش؟ فين كان لاصق؟ ما كانش الارتباك في الكلام ديالو، كيهضر عادي ما كيتصنعش. باسكو الناس
طلعت ليهم في راسهم الهضره ديال السونتر دابيل. وي سيدي السلام عليكم، معكم اتصالات المغرب، ربح شي جوج وثلاثه فابور، ما عرفتش شوف لا الاولى لا الثانيه لا الثالثه. هذه ديك الطريقه الناس صافي مرضوا. الا بقيتي كتهضر معاه بالصوت والموسيقى غادي يصحابك الناس ديال انوي يقول لك عاوتاني ها هو من ابو صحاب الاشهارات، هذا شي واحد صحاب الاشهار. ولا شنو كيطرا نتوما ابوزمون فوزيت زعما دابا تبارك الله في لا فورماسيون. هادشي كنقريه لكم باش ماشي ديروه غير نتوما، لان واحد النهار غادي نتوفيتيو بناس يخدموا كتقول لها جي هضري قدامي نشوف كيفاش كتهضري. اوكي هاكا السكريبت هذا هو بغيت نشوف كيفاش كتهضري شنو غادي تقول للناس مزيان. فكون متاكد ان راه 90% ديال لي زيفور كدار كتبقى 10% باش تليفري. الا ما هضرتيش بهذا 10% بالطريقه اللي درتيها في الاله، انك كتريب داكشي كامل، كتريب اللوغو ليماج الصوره البرودوي وخطو مزيان كتهرسو. دونك برافو عليكم كاملين. هنا غادي نوريكم مثلا لا فاسون ديال لابيل. اولا ديال لابيل كنحترموا لي 4 سكوند مهمه. الصوت خاصو يكون فيه هيبه مزيان مهيب ديال بصح، ما تكونوش ناعسين ولا متكيين ولا شادين التليفون، لان لا فوا واخا انت متكي راه الارتخاء كيكون، والارتخاء كيقدر يسمعو الانسان، يعني كيسمعك انك انت ما جالسش اليز ماشي في شي بيرو، خاصك تكون ساد عليك وجالس كتهضر. فاش كتهضر مع الشخص دائما الهيبه بحال شي واحد يلاه جالس حداك وداك السيد بغى يجي ينعس كتقول ليه نوض فلان نوض على السلامه، تنوض كتشدو من يدو نوض جاي نعسو هنا. هذه هي الطريقه اللي خاصك تهضر بها مع الكليان. علاش؟ باش السي تبين لي. إلياس وي اسمح لي فازي. نقاطعك، واذا كان ممكن واحد المداخله بسيطه بحكم التجربه. هو كما قلتي في اوديبار قلتي الله عطانا جهدين باش نسمعوا اكثر ما نهضروا. اكزاكتومون. كتسمعني؟ وي هو بحكم التجربه هو سبحان الله العظيم الانسان لو كليون ملي كتعطيه واحد الكونفيونس كتخليه يثيق هو في راسو في الهضره اللي كيقول وكتسمع عليه وكتخليه دائما هو في الجهه القويه، يعني راه قوي، هو قوي متمكن من راسو وعارف شنو كيدير، انت كتعاود تزيد تاكد الهضره اللي كيقول. مثلا كتقول ليه وي كلامك صحيح سي فغي، وكتعطيه كتخليه هو سيد الموقف. ملي كتمكن منه انه سي بون صافي راه ولا سيد الموقف، انت هذيك الساعه كتحاول تختار واحد الوقيتات، بحال نقول واحد النفس ديالو غياخذ واحد النفس في هذاك ياخذ هو النفس. كتحاول انت تختار واحد الكلمات هو كان ديجا قالهم، كتحاول تعاود الصياغه ديالهم وكتعطيه البرودوي ديالك. اكزاكتومون. هاد التكنيك هادي راه خطيره بزاف، حيت في ليكوت انت كتاخذ عنده السلاح ديالو وي وكتعاود تعطيه السلاح ديالو كتعطيه له في لو مومون اللي هو كيدير بوز في الهضره ديالو. سي سا. هذه بالتجربه السي إلياس. اكزاكتومون. وهذه راه سي لو نيفو ديال لي زيكسبير في لا كومونيكاسيون. هذا هو النيفو الطالع ديال بصح. شنو هو في الاول انت كتهضر مع شخص كتحترمو كتسمع ليه، ولكن انت كتاخذ دي نوت، ماشي انت كيهضر معاك وانت كتفرج في التليفون ديالك وخدام كتشوف كتقرا في الكتابه. نو، كتاخذ معلومات، ولكن الوقيته اللي هو كيدير بوز في الفاصله كيبغي يعطيك انت البارول ديالك تما كتعطيه السلاح ديالك انت. حيت داك الساعه هو حل معاك، حيت هو داك الساعه حل الدماغ ديالو باش يعطيك المعلومه اللي عنده في راسو. فما تخليش يسد الدماغ ديالو وانت ما تعطيش المعلومه. نو، الدماغ ديالو مازال مفتوح، خاصك تعطيه هذه. دونك هنا الحماس مهم، ليكوت مهم اكثر، الميساج اللي ندوزو الشخص مهم اكثر. تخيلوا دليل مثلا في السكريبت دائما مثلا فاش كنهضروا ماشي الو السلام عليكم سي احمد هذا، ما نسولوش واش عرفتي شنو درتي، شكون اللي كيعيط في التليفون كيقول الو واش راه هذه، شنو درت انا هنا في نظركم؟ دخلت الشك للزبون، واصعب حاجه هي تدخل الشك للانسان. دابا انت سولتيه السؤال اللي غادي تخليه هو يفكر في راسو واش هو السي احمد ولا لا. جو بريفير نقول ليه السميه ديالو كانه هو، ولا ما كانش هو راه هو غيقول لك خويا راه ماشي انا. حنا دائما المغاربه كنبغيو نديرو داك الطريقه ديال نهرسوا البلاص بينك وبين الشخص،
السلام عليكم سي فلان صافا لاباس عليك عيط نسول فيه كي داير البرد الشمس القهره جو سي با الشمس باش هذا العام لا ما تضيعش لو كليون الوقت ديالو شنو قلنا ولكن لو كليون خاصك في الاول فاش عطاك لي كود الو السلام عليكم السي احمد هذا لا ماشي السي احمد هذا انيشان الو السلام عليكم السي احمد صافا لاباس عليك اواه كيقول هذا السيد هذا رفع لي يلاه كنمشي نقهوي معاه البارح واش حسيتو بها انا احسن نقول ليه السي احمد صافا لاباس عليك ولا نقول ليه واش السي احمد هذا دخل لي علامه الاستفهام نقول شكون معايا خويا احمد هذا شكون معايا خويا لا انا كنهضر معاك انك انت هو فلان السي احمد هذا صافا لاباس نو الو السلام عليكم السي احمد صافا لاباس عليك صافا الحمد لله يقول لك صافا الحمد لله شكون معايا الله يبارك فيك معاك السي فلان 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 لو سيت دوزتي معنا واحد لو سيت كنت شفتي دن الميساج باسكو حال الدماغ ديالو داك الساعه واش ديجا السي احمد شريتي من الانترنت هنا كيجاوب الا قال لك كنسولو بطريقه غير مباشره واش عمرك السي احمد لقيتي شي مشكل حيت الهدف ديالنا ماشي هو غير تشري من عندنا الهدف ديالنا نعرف بالضبط شنو المشاكل اللي كنتي لقيتي قبل السيد كتزيد تبني ليه الثقه كيقول لك الشخص هذا ما باغيش يبيع ليا انه باغي يعطيني بعدا المعلومات هما الاولين داكور وسيرتو فاش كتاكد ليه كتقول ليه حيت الحاجه اللي في الدماغ ديال الناس ولي السي احمد انا اللي كناكد ليك هو بزاف الناس كيطلبوا حاجه وفاش كتوصلهم كيلقاوهم ماشي داكشي اللي بغاو دونك حنا باش نتفاداو هذا الامر هذا كنسولك بعض الاسئله اللي غادي تخليك انك تعرف داكشي اللي طلبتيه هو اللي غادي يوصلك متفقين السي احمد وديما كنكونفيرمي حيت لا فورماسيون اللي جالسين نديرها بصح الفو كونفيرمي بالهضره ديالو غادي معاه ايطاب باغ ايطاب قال لك لا راه عطاك فرصه اخرى بالنسبه ولا لا فكتقول لي هنايا مرحبا سيدي احمد فهمتي مرحبا سيدي احمد الوغ كتسكن في اين مدينه دابا هو قال لك لا ما عمره ما شرا ما عمره ما كذا مزيان عاوتاني كتسكن في اين مدينه كتسكن في مكناس داكوغ مزيان بارفي دونك شوف العنوان هو عندنا دابا بديت مكناس اين بلاصه بالضبط في مكناس السي سيرتو الا كنتي كتعرف في المدينه مثلا مكناس انا كنعرف فيها دي زوندروا اللي عاديين الا كنتي بصح ليفريتي في داك البلاصه مزيان انك تمونسيوني لهم باش تبين ليه انك او في مكناس راه كنا ليفرينا غير مؤخرا ليفرينا في الهديم فهمتي واخا انت ليفريتي هذاك الشهر ما خصناش نكذبوا على الناس عاوتاني مشيتي ما عمرك ما ليفريتي في داك المدينه وكتقول لي ليفريتي في مكناس داكور بارفي دونك الليفرور غادي يوصلها لك راه ديغنيامون كنا ليفرينا في الهديم وليفرينا مثلا في فري باري في الحمريه المنصور كتكون عارف لي زوندروا اللي دايرين هو يقول لك لا راه انا في هذه البلاصه كتقول لي داكور بارفي راه الليفرور كيمشي حتى تما دونك لا كوموند غادي توصل لك واحد اليومين حسابات ديال الشركه ديال التوصيل هاد حسابات شركه التوصيل من الاحسن الا كنتي انت هو اللي كتوصل فسي با لا بين انك تقول لي الشركه واش دير راسك نتوما يعني انت اي كوميرس انت مول الشركه وهذا الدرس ديال شركه التوصيل غادي تكون واحد لابارتي غادي نهضر فيها الحصه الجايه ان شاء الله دونك هنا كتاكد معاه الوقت كتقول ليه نهار الثلاث ولا بعدو واش مزيانه ليك كيقول لك وي مزيانه اين وقيته كتكون مسالي واش في النهار ولا في الليل يعني الوقت اللي يجيك الليفرور نقدر نحط اي نوت الليفرور دونك انت ديجا ايطابليتي معاه اون نوت ما تنساش فاش كتسالي مثلا الهضره ديالك كتحاول انك ديما تبقى تبارك الله عليك السي احمد دونك السي احمد اي حاجه السي احمد السميه تدخل الا ما تقالش السميه ديالو على الاقل 4 فوا في لابيل راك ما درتي والو خص 4 المرات تقال السميه ديالو في لابيل داكور احمد هو احمد دونك 4 المرات سي بون وهنا كتزيد باش تاكد ان كتقول ليه سي احمد دونك باش يعني اون سي جامي الا كنتي مسافر ولا شي حاجه ولا مثلا ما قدرتيش انك تاخذ لا كوموند فالليفرور غادي توصيه انه يخليها عندك غير الله يخليك قبل ما تخلص الليفرور تقدر تاخذ لا كوموند وعاود اتصل بيا حتى جيتي شي حاجه هنا كتزيد تعطيه الثقه ديالك كتعطيه لا كونفيونس دو بلوس باش داك الشخص كيولي مطمئن هاد لابيل هذا كامل ما واخا تشوفوه طويل راه سا برون ميم با يعني شاك ابيل كياخذ تقريبا واحد الدقيقه ماكسيموم خصهاش طوال وفي هاد الدقيقه راك انت كتختصر على حسب الحاله ديالو واش هو عارف واش ما عارفش وبيان سور هنا باش كدوز ليطاب باش دير واش اسكو سي كونفيرمي ولا ماشي كونفيرمي واش الكليون غادي يشري ولا ما غاديش يشري اكسيتيرا داكور جوسكا ماتنون اون اي كلير
اسكو واضح دابا لو سكريبت اخوان خوات ما بغيتهمش كونفيرميو ليا واضح واضح. دابا اي كليون قدامكم واضحه الامور سيدي. اي كليون قدامكم عندكم سكريبت كيفاش تهضروا معاه ياك مزيان good donc la séance prochaine inchallah غادي تكون لكم une séance de bonus de plus الله الوقت كيسالي فيت في لا فورماسيون ديالها غير داك النهار aujourd'hui وصلنا لون ايطاب مهمه بزاف اللي هي الديرنيير سيونس كانت الديزيام ف 11 سيونس اللي جايه ان شاء الله غادي تكون اون سيونس دو ريفيزيون سيونس بونوس من عندنا كنعطيوها لدي بيرسون بحالكم وغادي نمونسيونيو فيها حتى بعض الشركات اللي غادي نخدموا معاهم في لا ليفريزون وكيفاش كيكون كيفاش كدار لا ليفريزون يعني او نيفو ديال المغرب كيفاش انت لا كوموند كتصيفطها وكيجي لو كليون كيخلصك وكيخلصك كتجي الفلوس عندك في لو كونت هادو كاملين دي زيتاب مهمين بزاف. الوغ غنهضروا على الفاز ديال اللوجيستيك في الحصه الجايه ان شاء الله. من موراها غادي نديرو ريفيزيون من لا سيونس واحد حتى لا سيونس ديال لي زابيل كول سنتر اللي هي ديال اليوم. حاولوا تكونوا في الموعد و بريباري فو سيرتو على لو كادر ديال لي كيسيون اللي عندكم. ديروا البراتيك ديالكم ديروا التيوري ديالكم وكلشي عندكم مونجستري حتى لي بيرسون كي اون با اونكور مثلا داو لا ميزون بلاص ديال البراتيك ديالهم فكاين فرصه انه يرجع لي سيونس اللي عنده ديجا في ليان يحطهم في ان فيشي وحنا غادي نوجدوا لكم ما غادي تصيفط لكم ان فيشي فيه كاع لي ليان من الحصه 1 حتى الحصه رقم 10 كتكليكي غير على الدرس اللي بغيتي كيديك نيشان لو ليان. اي بيان سور غادي نشوفوا اون بارتي ديال لا لوجيستيك اللي هي كيفاش غادي يدوز ليكزامان كيفاش غادي يكون شكون غادي يحديكم شكون ما غاديش يحديكم كيفاش غادي ندوزوه في اي وقت. اللي نكومونيكو لكم دابا هو ان لي دات ديال ليكزامان ديال كاناويب كاينين نهار لو فوندردي لو 14 جونفي الجمعه الجايه ان شاء الله. دونك يعني ديسي لا سيونس بروشين اللي هي لو لاندي غادي تكون فيها اون ريفيزيون من مور لو لاندي غادي تجي الجمعه اللي من موراها اللي هي لو 14 جونفي غادي يكون ليكزامان غادي يكون فيه تقريبا 48 اور كوم ان سيستيم كنديان فيه دي كيسيون شوا من تيتل يعني كتختار بين الجواب صحيح والجواب خطا عارفه راك عارفها ما عارفاش ما عارفاش داكور. دون بار سا فو بيرمي باش تعرف فين عندك الضعف ديالك. الحاجه الثانيه حتى حنا فاش كنعطيك ان سيرتيفيكا كنكونوا عارفين عطيناها لون بيرسون اللي عنده دي باز عنده دي كونيسونس ديال لو كادر في لو ديجيتال سوا باش يخدم به اتيتر بيرسونيل سوا باش يخدم به في الكارير ديالو سوا باش يخدم به في لي بروجي ديالو. دونك بلوس ديتاي على حسب لي زيكزامان غادي تكون في لا سيونس بروشين غادي نوريكم حتى دي كيسيون كيفاش غادي يكونوا. Et jusqu'à maintenant, on a presque... Voilà, c'est la séance d'aujourd'hui. Je ne sais pas si vous avez des questions par rapport à ça. أي question d'examen عندها علاقة بالحصة الجاية. ريفيزيون سيونس من 1 حتى ل 10 الحصة الجاية. الشركات ديال ليفريزون اللي غادي نبارطاجي معكم انكم تبقاوش تخدموا معاهم بالنسبه للناس اللي غادي يخدموا بلي سيرفيس فما يحتاجوش شركه ليفريزون باسكو هما براسهم شركه اللي هما لو سيرفيس. باغ كونطخ لا بارتي ديال الناس اللي عندهم دي برودوي فبيان سور كي ليفريو. بصراحه كاين دي بيرسون هنا من هاد لو جروب عجبوني الحل هو انهم بداو يقلبوا على لي برودوي كيشارشيو على شنو غادي نبيعوا. دونك كيصايبوا الفيديو بروفيسيونيل بالطريقه ديالهم كيف وريتكم في الفيديو كيسولوا دي كيسيون زعما زوينين انهم دايزين لو مارشي. اي بور فو دير كو ان الحصه ان شاء الله
من موراكم كاين ان جروب كي va commencer ان شاء الله لو 17 جو me rappelle في هذا الشهر هذا. هذا الجروب هذا سي ان جروب اللي جديد بور دي بيرسون بحالكم. دونك بيان سور الا كان شي واحد منكم انه باغي يحضر او يقرا لا فورماسيون كيف ما نتوما استفدتوا منها، فعندكم التليفون ديالي، عندكم التليفون ديال أميمة، مرحبا به انه يتسجل. وسيرتو من الاوفر اللي كاين دابا حاليا باسكو يعني اوفر اللي هو سبيسيال حتى في هذا 2022. لو بو باش نزيدو نساعدو الماكسيموم ديال الناس ان شاء الله، يعني باش يوليو كاملين في لو موند ديال الديجيتال. دونك تبارك الله عليكم، تصبحوا على خير، بالتوفيق للجميع. عندكم اي كيسيون عندكم التليفون ديالي اولا لو تليفون ديال أميمة. الوغ دوما غادي يتصيفط لكم لونجسترمون. أميمة عندك شي حاجه ما تضيفي؟ غير غدا ان شاء الله غنصيفط لونجسترومون صباح و بون نوي لكلشي. داكور بارفي. دونك سي كلير. إلا عندكم كيجيو دي كيسيون أميمة مع ليكيب؟ بارفوا كيجيونا دي كيسيون من عند شنو بان لك هاد الجروب هذا يجي هو الاول ولا الثاني ولا الثالث ولا الرابع بارابور لي زوط؟ الاولين كيصوروا يسولوا ايوا سولوا باش نهزوا لابار. داكور ميرسي أميمة، تبارك الله عليكم. دونك تصبحوا على خير. يلا على بروشين. سالي. بارك الله فيك، تصبحوا على خير. شكرا للجميع.